سورة الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. شانئك. شانئك. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. अबतर ता को मोटा नहीं करें। फिर से पढ़े इन्ना